الله تعالى وبركاته. أهلا ومرحبا بكم جميعا. اليوم إن شاء الله غنتكلم على موضوع مهم ومفيد جدا، هو علاج السعال الديكي. إذا كنت تعاني من السعال الديكي في هذه الحالة، تتاخد زلافة ديال الحريرة ديال الشعير وتضيف لها ربع ملعقة صغيرة من الكركم وجوج ملعقات صغار من الزيت البلدية، وتشربها في الصباح قبل الإفطار. مفيدة ومهمة جدا، تقوي مناعة الجسم لمقاومة الأمراض والقدرة على محاربة العدوى. طريقة أخرى، تتاخد كاس من عصير البرتقال وتضيف ليه 3 القطرات من ماء البصل مع ملعقة صغيرة من العسل. تشرب هذا الكاس ديال العصير 3 المرات مع الوجبات. طريقة أخرى، تتاخد الخس تتغسلو مزيان، ملي تتغسلو مزيان تديرو في إناء وتتخوي عليه الماء سخون وتخلي الماء سخون تيبرد وتشرب هذا الماء. هذا الماء مفيد ومهم جدا. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سعيد المضخم.